هذا بس يعني راد له شوية قوه. تمام. اها، حلو. تمام. حبيت، ترى شيء حلو. العفو، ممكن اضربك طلقه؟ هذا اللي السلاح اللي خاص بينا احنا كوزارة الداخليه، نوعه كلوك. كلوك. يكون يعني في امان انه حلو. بعيد عن الاطلاق. حلو. هذا. اه يا رجلي، اه يا ما علينا. رجلي. نقول حدر التراتي برد والقنطرة بعيدة، أمشي وأقول وصلت والقنطرة بعيدة. باين عليه تايه. باين عليه تايه، اه. ونقضني مشي الدرب والشوق هز القلب والقنطرة بعيدة. تايه هو انت، ما انت كده بتلخبط. ايوه، تايه تايه. Joe Biden please help us، Joe Biden help us please. صدق انا قلقت بعد please دي. امنحنا تأشيرة سفر لاس فيغاس، لوس أنجليس، any city please please. فظيعة في الانجليزي، فظيعه. انت غلطاتك هوايه، يعني انا احتاج اسوي غلطات عمري مو غلطه عمري. اي، شفت؟ يراد لك اكثر من برنامج. شلون علاقتك بالاوشام؟ ما شاء الله وشمك حلو، اقدر اشوفه؟ اي عادي. اي، شوفي لي. دخلنا مرحلة القلع. طالما دخلنا القلع نطلع وكام فاصل. ثانية؟ طلعونا فاصل يا اخوانا. دعيني أصب لك الشاي، أعجبك الشاي؟ ويا شاي ضيم. ايه. وعيون ضيم، مع احتراماتي لاهل الشاي، عزلوا. عزلوا. خل يفتحون الشاي. عرف عن نفسك حتى نبدي نسأل. أنا استمديت هوايتي من دراستي وحبيت الرسم. مين دي يا سميحة؟ واحدة صاحبتك؟ وفتت مجال الميك اب. ترى لك إيه يا بابا؟ ده ولد. ده ولد؟ سبحان الله، كده كده. الكورونا له خصوصية انه هو جديد، بس تعرفون احنا كعراق ما راح يصير عندنا. قول له العم على ابوك يابا. نحن بلد لا، يعني هذا الفيروس لن يتوطن به، يعني ما راح يعيش به. قوم ضربه بالنعال. خلونا نرحب بضيف الدكتور أبو علي الشيباني. مقدمة أبو علي الشيباني. اهلا وسهلا دكتور ابو علي. أبو علي الشيباني. أهلا وسهلا فيك دكتور أبو علي، تفضل، كلمة لك. وانا كل ما اشوفك الاقي معاك بنات جديدة، تعرفهم ازاي دول؟ ابدا يا حسن، انا عرفت واحدة بس وهي اللي قالت لي الباقي. ألمانيا، يعني ألمانيا تحظر وتمنع أحد الجماعات التوحيدية. يعني لو فيها اساءة ادب مني ممكن بصلتين عشان البطاطس. رجعت مهرول الى معلمي، قلت له ضاقت، قال وما هي الا فرجت. قلت له مولاي ضاقت، قال وما الانفجار الا فرج. قلت له ضاقت، قال يمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. قلت له ضاقت، كاب تشلبت؟ شبيك؟ قال لا تحزن ان الله مع الصابرين. قلت له ضاقت، قال ويحك ان نصر الله قريب. قلت له ضاقت. كافي، خرب كفرني.